بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين أينما كنتم وأينما تواجدتم. اليوم نتحدث عن ظاهرة تؤرق الرجال والسيدات، هي ظاهرة الكرش وتجمع الدهون في مناطق البطن والأرداف. القصة تبدأ، ذكرنا سابقا في موضوع مقاومة الإنسولين، وسوف أذكركم به. سأضع الرابط إن شاء الله في صندوق الوصف لكي نتذكر سويا ماذا تحدثنا عن مقاومة الإنسولين. ولكن باختصار شديد، اتفقنا أن البنكرياس يفرز هرمون الإنسولين لكي يتحكم بهذا السكر، وهرمون الإنسولين يغذي الخلايا بعد ذلك بهذا السكر، ليس فقط خلايا الجسم المختلفة، ويخزن بعد ذلك في الكبد، وليس الكبد فقط ولكن لدينا الكم الأكبر في الكبد، وهناك مناطق أخرى مثل كريات الدم البيضاء والعضلات وغيرها من الكلى على سبيل المثال والدماغ ومناطق أخرى. الآن في حال أن هذا السكر وهذه تناولنا للسكر وتناولنا للكربوهيدرات النشويات زاد عن الحد، سوف تغلق هذه الخلايا ويصبح فائض كبير جدا على هذا الهرمون اللي هو الإنسولين، وتبدأ رحلة المقاومة، وتبدأ رحلة أن السكر الفائض سوف يتحول إلى دهون. أين سيتحول إلى دهون؟ في المناطق التي يتخزن بها، وأول قلنا منطقة وهي الأكثر هي الكبد، وبالتالي أول مظهر سيكون لدينا ما يعرف بالكبد الدهني، ومن ثم تتجمع الدهون حول الكبد، وحول الكبد يأتي لدينا هنا البطن، ويبدأ الكرش تدريجيا بالظهور، وتنتقل بعد ذلك شيئا فشيئا إلى باقي أنحاء الجسم. إذن يا ترى كيف بإمكاننا الحل؟ ذكرنا كما ذكرت، وسوف كما وعدتكم أضع رابط الحلقة في صندوق الوصف، وذكرنا في هناك العديد من الوصفات، ولكن هنا كيف بإمكاني أن أتعامل أو ما هي السلوك التغذوي الذي بإمكاني أن أعمله حتى أنهي ظاهرة هذا تجمع الدهون حول البطن أو ما يعرف بالكرش. أولا نتحكم بعدد الوجبات. على سبيل المثال، من منا يتناول 5 وجبات، الثلاثة الأساسيين فطور غداء عشاء وما بينهما، يبدأ بالتقليل تدريجيا، 5 تصبح 4 ثم 3 ثم 2، ونبقى على وجبتين مثلا الفرق بينهما 8 ساعات يفضل. وبالتالي في غضون شهر من الزمان نكون المفروض قد تحكمنا بعدد عدد الوجبات. الآن محتوى الوجبة، تحكمنا بالعدد، الآن المحتوى يجب أن نبعد عن النشويات ونبعد عن الكربوهيدرات. ماذا يعني ذلك؟ أولا التقليل للحد الأدنى من الخبز أو المخبوزات بشكل عام، سواء كان خبز أبيض، سواء كان خبز قمح، ردة، نخالة، شوفان، بغض النظر عن المسميات. الابتعاد كيف يتم تدريجيا؟ باستبدال هذا الخبز إلى خبز الصاج، وخبز الصاج معناه الخبز بدون خميرة الذي لا يحتوي على خميرة، فهذا الأقل ضررا. إذا صح لنا بعض الطحين بدون مادة الجلوتين ونعمل منه الخبز فلا بأس من ذلك، ونكون قد حصلنا على خبز صحي 100%. المعيار الثاني في موضوع النشويات والكربوهيدرات هو الأرز. الأرز مسموح به، ولكن يجب إما نقعه لمدة نصف ساعة في ماء ساخن، أو غليه مرة أو مرتين، يفضل مرتين،
وإزالة الماء الغني بهذه النشويات، ومن ثم نطهي كما يجب. هذا السلوك الخاص بالنشويات والأطعمة. بالطبع السكر لم أنساه، ولكن الآن نحن متفقون أن هذا السكر الأبيض هو ضار بجميع أشكاله وأنواعه، ولا أريد أن أتحدث عن البدائل، فقد تحدثنا عن البدائل، وسوف أضع لكم أيضا في صندوق الوصف الفيديو المتعلق في البدائل. السلوك الآخر التغذوي الهام لمنع هذا الظهور الكرش وتراكم الدهون حول الكبد وحول البطن هو عدم استخدامنا للزيوت النباتية. وبقصد هنا في القلي في الطهي وليس الاستخدام العادي. فلا بأس أن أستخدم زيت الزيتون مع الزعتر مع أمور أخرى بدون طهي، بدون التعرض للنار. ولكن إن تعرضت هذه الزيوت النباتية للطهي أو للنار أو للسخونة، فهنا تهدرجت وتبدأ مشكلتنا مع تراكم الدهون على البطن والكبد. وبالتالي البديل هنا هو الزبدة البلدية، وتعطي مذاق طيب للطعام، وبنفس الوقت هي لا تؤدي إلى تراكم الدهون. من السلوك التغذوي أيضا نريد أن نعزز فكرة استخدام الماء مع قليل من الليمون، وأن نعزز أيضا تناول قبل الأكل الفاكهة وليس بعد الأكل. تناولنا للأسف في العالم العربي والإسلامي تناول الفاكهة يكون بعد الأكل، وهذا سلوك خاطئ يجب أن نتناوله قبل الأكل. هناك سببان: السبب الأول أن الفاكهة تحتوي على أحماض عضوية بسيطة، وهي من شأنها أن تهيئ المعدة لاستقبال الوجبة. والسبب الآخر هو وجود الألياف في هذه الفاكهة، وبالتالي تساعد على سرعة الهضم. بينما لو تناولناها ما بعد الوجبة الغذائية فهنا نشعر بالخمول والتخمة والنعاس، وكل هذا يعتبر أعراض لبداية من تراكم الدهون حول البطن والكرش. ولا ننسى قوله تعالى: وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. سبقت الفاكهة عن تناول اللحوم. ونؤكد بهذه المناسبة: الشيء بالشيء يذكر. قيل للفاكهة يتخيرون فاختر ما شئت من الفاكهة، وقيل للحوم يشتهون أي اشتهي صنف واحد. لا تخلط اللحوم البيضاء مع اللحوم الحمراء فيصبح هناك اختلاط في الأحماض الأمينية، ونشعر من جديد بالتخمة والنعاس والتعب. شكرا لإصغائكم، شكرا لمتابعتكم أينما كنتم. دوما نتمنى لكم الصحة والعافية، ولا تنسوا مشاركتنا بالاشتراك في هذه القناة. والسلام عليكم ورحمة الله.